حلمي في حوار الكورة ده بدأ من وأنا في سنة 5 ابتدائي تقريبا. كنا في السعودية وجينا مصر جديد. طبعا أهلي كانوا مش معارضين إن أنا ألعب، إن أنا كنت لسه في سن صغير. لما كبرت في ثانوي كملت فترة وبعدين قعدت، وبعدين كابتن أيمن طه حب إن هو يعمل فريق في المنيا، فحبيت ان انا اشترك معاه. فعلا اشتركت وقعدنا تقريبا 2 بنتمرن قبل ما نشترك في الموسم عشان نتأهل كلنا ان احنا نوصل ونلعب ونبقى على مستوى عالي. سلم عليك. طيب سلم على التمرين، يلا معاهم عشان مفيش وقت. بدأت الفكرة عندي، كونت مجموعة نشآت ابتديت اشارك بيهم في بطولات تبع وزاره الشباب والرياضه ومديريه الشباب والرياضه بالمنيا، بطولات مختلفه في اسماعيليه والقاهره في طنطا. اخذت مراكز. ابتديت اقول يعني نخلي الاكاديميه ممكن حلم للبنات، وليه لا ممكن نشارك في الدوري العام الممتاز بيه. يعني الحمد لله يعني هذا الموسم حسيت ان يعني الدنيا كويسه عندي وعندي قوام للفريق فعلا اقدر اعتمد عليه. انا بتكلم حضرتك دلوقتي وانا صاعد لدوره الترقي للدوري الممتاز، وبفضل الله احنا يعني الممثل الوحيد احنا باسوان في الصعيد لكره قدم النسائيه، وان شاء الله نصعد للدوري الممتاز باذن الله تعالى. عامة المشاكل اللي دايما كنت بواجهها ان انت ازاي بنت وتلعبي قدم. يعني انا اخويا ووالدي ووالدتي عايزين يشوفوا فيا حاجة. عندنا في البيت كان دايما بيشجعوني ان انا اشارك والعب كرة قدم. ففكرة الصعيد لا، البنت ما ينفعش تلعب كرة قدم وكده، فاحنا بنحاول نغير الثقافة دي، وفعلا اتغيرت بعض الشيء شوية. شافونا والناس بدأت تيجي وتحضر التمارين وتحضر الماتشات. لا، انا ما كانش عندي اعتراضات لاسباب كتيره. ان هي كانت في البدايه وهي في سن الصغر في ثانيه ابتدائي ثالثه ابتدائي كان في عمان. هي كانت بدات بتلعب الكوره في عمان، بدات بيها بعمان. ما كانش ليها اي اعتراضات خالص، بل بالعكس، بس امها شويه كانت لها اعتراضات. في اي صعوبات دي طبعا، لان عندنا احنا ساكنين في الارياف، نعتبر ارياف مركز مطاي من مركز البرجيه مسافه. يعني بالنسبه لبنت بتخلص الساعة 6 5 تمرين، على بال ما توصل البيت بيكون صلاة العشاء أذن، بكون قلقان عليها جدا جدا طبعا. والدي مثقف الحمد لله، ووالدتي مدرسة تربية رياضية، فهم اللي ساعدوني إن أنا أتغلب على المشاكل دي، وواجهت أهل قريتي بيهم. الكابتن الحمد لله كان ليه تواصل مع والدي، وأكيد طبعا والدي لما اطمن إن بنته هتكون معاه، فالحمد لله يعني كان هو دايما بيحمسنا وبيخلي عندنا طموح عاليه ان احنا هنكسب وهنوصل وهنسمع. الحمد لله سمعنا، ومن اول موسم اشتركنا فيه وصلنا للترقي، وباذن الله خلال اسبوعين هنلعب في الترقي، وان شاء الله هنصعد الممتاز بتجمعنا وبايدنا الواحده مع الكابتن ومع اولياء امورنا. حلمي ان انا ابقى احسن في الكوره، ويعني حلم كلنا الفريق عامه ككل ان احنا نصعد منتخب. يعني لو مش انا فيبقى اصحابي، عشان نوصل رساله ان احنا نقدر ان احنا نعمل. بص لها، انا لسه هفتح لها. بص لها، ده خماس. طب يلا يلا.